زيد زيد زيد. دوروا، قول له يدوروا شو يدير. عبدو يا عبدو يا حسن يا عبدو عبدو يديه يديه، قول له خدم يديه يديه. وش بيه؟ يا عبدو يديه يديه، قول له يخدم يديه. حسن يديه. شو يستنى؟ اش بيه هذا يدو ماهوش يخدمهم؟ يا عبدو يدين. دير له كرسي. يدين يدين، واش راك دير؟ يا عبدو قولوا يخدم يديه، اش بيه هذا؟ la force تاعو في يديه ويخدم في ال corps à corps، يهبلني هذا تاني. يا انيس قولوا يخدم قولوا يديه ورجليه، اش بيه؟ شي تقول له؟ انيس يا انيس عيط له عيط له عيط له عيط له عيط له، قولوا شوف هنا، عيط له عيط له. يا حسن يديك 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 رجليك يديك يديك، ماكش تخدم يديك كاع. شو يشد فيه؟ اوي حسن يخدم شو يدير هذا؟ حسن هذاك هذا يخدم غير. يا عبدو يا عبدو عبدو اخدم اخدم. عبدو يضرب les parties هذا، ماهوش يضرب. يا عبدو قولوا يخدم يديه رجليه يديه يديه. La garde la garde. مش بيه، ماهوش مليح كاع هذا اليوم. حسن يديه ماهوش يخدم. قولوا يخدم يديه. يا حسن ريح ريح. يا حسن يديك. ما فهمتش شنو يدير، والله ما فهمت. زيد زيد تاع يدو ماهوش يخدم يديه هكذاك. يا عبدو يدو شو يدير؟ حسن يديك وراهم. اباك حنا ندخل ليه لل ring. واش يخدم يدو؟ اش بيه ويخدم لي كره؟ مرضني انا هذا. اش بيه هذا الولاد اليوم؟ زيد زيد يدك. شابه شابه يا حسن. حسن اش بيك؟ خدم يديك. حمار هذا. واش يخدم كاع يدو ورجلو شو يدير؟ عيط لعبدو، عيط له يا عبدو. واش يخدم يدو رجلو ماهوش يخدم. عبدو ما يهدر والو غير. ما فهمتش علاش طلعوا معاه فوق ال ring هادو كي طلعوا. عيط انيس، عيط لانيس. يا انيس، يا انيس، يا جعيجة، يا انيس. بعد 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 بعد. حسن. عيط له، عيط له. يديك وراهم، اسمع. ايه حسن. قول له كلش، قول له كلش. عيط لعبدو. يا عبدو، يا عبدو. قول له يروح كلش، كلش يروح. قول له يضرب. اشي هكذاك. زيد زيد زيد. شابه. اخدم يدك، قاعد تخدم لنا غير في ال corps à corps هذايا. زيد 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 زيد. شابه حسن. شو يدير؟ ما يسقش فيه corps à corps، هبلني يا عبدو. يا عبدو. يديه يديه. يديه. حسن. يا حسن. زيد زيد. يا حسن. يديك واش راك دير؟ يا حسن ماشي، حشالو غير بيدو، حشالو بيدو. الرب شو يدير هذا؟ يا حسن. حسن يديك، ادخل روح. حسن. يا حسن. حسن يديك روح. زيد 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 زيد، اخدم يا الرب. مليحة مليحة.